في هذا الفيديو اليوم غنكتشفوا جميع كيفاش كنبارامتريو الفارياتور. في المثال ديال اليوم غناخذوا فارياتور اتيفي 312 كما كيتبين في الفيديو ولا المرفق ولا في الصوره اللي كاينه قدامنا. هذا الفارياتور كيتميز بواحد الماليط في وسط الفارياتور، بها كنسيرفيو من اليمين لليسار في السيت اب والبارامتراج والداخل بزاف ديال الاشياء، ولا بركنا عليها في الوسط كتفاليدي كنديرو فاليدي، اولا كنديرو اونطري للميني. حنا هنا غنديرو اونطري للميني، من بعد ما ناليمونطيو الفارياتور ديالنا غندخلو للداخل ديالو بالونطري، وغنكتشفوا جميع فيما يلي من بعد اشنو كاين في الداخل ديال الفارياتور. هنا عندنا الريدي، ومن بعد منها كندوزو على الريف لا ريفيرونس ديال الفارياتور، ومن بعد السيت. هاد السيت هي البارامتر، فيها كندخلو المعلومات ديال الموتور، المعلومات اللي خاصيننا او اللي نتحكموا بهم في هذا الموتور. اول بارامتر كيطلع لنا هو اسيسي، يعني لاكسيليراسيون. هنا بار ديفو 3 سكوند كتكون عندنا، هو لو طون اللي كيستغرق الموتور باش يدور، باش يمشي لا فيتاس اللي تسيليكسيونات. حنا كنديرو ديك الساعه كنسيليكسيوني اللي بغينا، سواء 8 سكوند سواء هي ريغلابل بار ديفو 3 سكوند. من بعد منها كيجي ديكسيليراسيون، هو لو طون ديال لاغي ديال الموتور، واش يقدر يوقف غو ليبر ولا واحد سيرتان طون. هنا في المثال خدينا 6 سكوند لا يستغرقها الموتور عادي يوقف، هو في لو طون غادي وكيوقف. من بعد ديكسيليراسيون كيجيو حوايج اخرين، كتجي البتيت فيتاس الاس بي. الا كنا نخدموا بالبتيت فيتاس والغرون فيتاس كنسيليكسيونيو الاس بي شحال خدينا وشحال بغينا فيها. مثلا بينا يوصل ل 20 هرتز او 20% ديال البويسونس ديالو. الاش بي الهاي فيتاس يعني الغرون فيتاس لا نفس القضيه، كندخلوا ليها لا فالور اللي بغينا. من بعد الهاي فيتاس كيجي اي تي اش. الاي تي اش هو الريغلاج ديال الموتور ديالنا، البروتيكسيون. في المثال اللي عندنا خدينا فيه 4 على حسب الموتور اللي كان عندنا. من بعد لي بارامتر اللي شفنا، تسارع لاكسيليراسيون ديكسيليراسيون، بتيت فيتاس ولا غرون فيتاس، والاي تي اش اللي هي لومبيراج ديال الموتور. هندوزو نشوفو بارامتر ولا روبريك في البارامتراج مهمه، واللي هي دي ار سي اللي كتجي من مورا السيت او السيت اب او البارامتر. غندخلو فيها جميع المعلومات اللي كيكونوا عندنا في لابلاك سيناليتيك، اللي من نومبر دو تور بار مينوت، لومبيراج والفريكونس نومينال. دي ار سي هي اللي غنكتشفوها جميع فيما يلي. باش نفهمو دي ار سي هنشوفوا لو غيد ديال ديماراج غابيد ديال شنايدر لهاد الفارياتور. قبل منه هنشوفوا المعلومات اللي خصنا نعرفوها على الفارياتور، من جهه البوزيسيون كيفاش خاصو يبوزيسيون فيرتيكال، وكيفاش خاصنا نحترموا 5 سنتيم من جميع جوانب الفارياتور باش تلقى تهويه جيده لليغاسيون. هادو خنشوفهم وندوزو عليهم، لأنه 5 سنتيم كتبقى ستوندار داخله في لي نورم. وهندوزو لأهم حاجة ألا وهي الكابلاج ولي بارامتراج ديال كما قلنا البلاك سيناليتيك. هنا نقدروا نكابلو لا بارتي بويسونس باليمونطاسيون ديريكت بار ديجانكتور ولا بار بورت فوزيبل للفارياتور. من بعد الفارياتور غناليمونطيو ديريكتومون الموتور ديالنا. هذه هي لا بارتي شيما بويسونس ديال الكابلاج. ديال لا كوموند فيما يخص الكوموند كاينين دو تيب ديال الكوموند، دو فيل ولا 3 فيل. دو فيل il suffit اننا نليو ال 24 مع ال 1 عبر واحد كونتاكت سيك. 3 فيل الا كنا نخدمو بلي بوطون بوسوار خصنا ديما بوطون بوسوار فيرمي، بوطون بوسوار اوفير، بوطون بوسوار اوفير، سونس افونس و ساريير كيما كيتبين لينا في الصوره. دونك 3 فيل و 2 فيل، وحده فيها لي بوطون بوسوار والاخرى فيها لي كونتاكت سيك.
وحده كيخص ديما الاي ان تكون اكسيتيا، وحده حتى كتجي على لاكسيون. نشوفوا اشنو كاين في الدي ار اس. فاش كندخلوا للبارامتراج كنكتشفوا انه كاينين بزاف ديال لي كود بي اف ار يو اس، اف ار اس، ان سي ار، ان اس بي والكوس. كلهم كيقولوا الفريكونس والاتونسيون والفريكونس ديال الموتور، حتى هي الفريكونس ديال الموتور او الكورون نومينال تاع الموتور ولا فيتاس اللي كيدور بها الموتور، نومبر تور بار مينوت، والكوس في اللي كاين في الموتور. هاد المعلومات كلهم كنلقاوهم في لابلاك سينياليتيك اللي كتجي مع الموتور. دونك يكفي لينا ناخدو البلاك سينياليتيك وناخدو دوني او معلومه وحده بوحده ونليوها وندخلوها للفارياتور ديالنا. من بعد ما كنساليو وندخلو هاد المعلومات الاساسيه اللي كنا قلناهم، كنديرو فاليدي وكنديرو ايشاب. اين فوا كنديرو ايشاب كنرجعو الايطا انيسيال ديال لافيشاج اللي كاين عندنا في الفارياتور. تال دابا شفنا السات وشفنا دي ار اس، وشفنا كل وحده شنو كتعني، اشنو كيتكون في الداخل ديالها وشنو اللي كيتبارامتر في الداخل ديالها. ريدي ريفيرونس سات. غندوزو للسوبرفيزيون اللي هي اس يو بي. هاد السوبرفيزيون هي اللي كتخول لينا اننا نشوفو ولا نفيزياليزي ليطا ديال الموتور ديالنا ولا ليطا ديال الريزو ديالنا. نشوفو الفريكونس سورتي، نشوفو الفريكونس اللي كيتكونسوما، نشوفو لومبيراج اللي كيتكونسوما النيفو ديال الموتور، نشوفو النومبر تور بار مينوت اللي كاين عندنا، البويسونس اللي كيتابسوربا. هنا هذه هي معنية السوبرفيزيون. هنا دونك نقدروا نافيشيو مجموعه من المعلومات اللي كتكون عندنا في اللحظه اللي كيكون فيها الموتور اون مارش. ناخذ مثال كما كيتبين في الصوره. افيشينا لا بويسونس ودابا نافيشيو لا لومبيراج ولا الكورون ابسوربي من الموتور ديالنا. 2,2 امبير هي اللي كيكونسومي هذا الموتور عندنا. ال سي ار ان اف ار هو الفريكونس. المعلومه اللي نقدروا نقولوا هي انه فاش كتكون عندنا علامه ناقص حدا الكونسين كتعني بان الموتور كيدور في لوتر سونس. فاش كيكون ناقص 40 هرتز ولا ناقص 50 هرتز كتعني بان الموتور كيدور في لو سونس نيجاتيف، في لو دوزيام سونس. هكا نكونوا شفنا سيت اب، شفنا دير سي، وشفنا سوبرفيزيون. نكتفوا بهذا القدر. كنتمنى ان المعلومه دي يكونوا وصلوا للاخوان وانهم تعلموا معنا ولو القليل، ولو معلومه واحده تكفي. استودعكم الله، دمتم في رعايته وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.